ايه ادلب الهوية عند المايك، اسد من اسود الفيلق الاف 93. وهي طلع العيون ابن امي قائد درعا، نكح كس اخت سبعة الحسكاوي على اخت برهم السوري براس ايري. انجاس ولاد الانجاس، انيج خواتكم اخباس. يلا اصعد اخو القحبة برهم السوري، الليلة انيج اختك واخذها على السوق، انيج اختك وطعمها المعروك، انيج اختك ابن القحبة، انيج اختك وكس امك ابوك ابن القحبة. سبعة الحسكاوي اخو التنايج، الليلة لنيج اختك لنيج اختك وحطت كس اختك، لنيج اختك وطعمها النمورة، لنيج اختك وقعد على السحور، لنيج اختك ابن القحبة بئر هذا القليل الجبور لنيج اختك ابن القحبة بئر الكبير، ابن الشرموطة اصلخ طيز اختك بئر الحقير، انيج اختك ود القهوة ود انيج اختك واركب على المواتير، ابن الشرموطة ابن التنايج. يلا ابن القحبة روم السوري، والله لنيج كس اختك يا اخو القحبة، العمل انيج اختك وحطت كس اختك على هذا الرقاء الصياني، انيج اختك ابن القحبة، انيج اختك الحمياني، اصلخ طيز اختك اخو الشرموط حتى بئرها بيقول له لنيج اختك وطعميها الرماني ابن القحبة. والله لنيج اختك سبعة الحسكاوي، تعال ابن القحبة، الليلة نيج اختك واطبش كس اختك الطيش، انيج اختك وطعميها البطيرش، انيج اختك ابن القحبة بئرها بيقول الوحش. يلا اخو القحبة اخو الشرموطة، والله لنيج عرضك. يلا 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 ابن القحبة برهم السوري، انيج اختك ودعش بكس امك الحصاير، انيج اختك ابن القحبة ود البتاير، انيج اختك ابن القحبة انا حاصر امك حاصر انيج اختك حتى بالمعاصر، انيج اختك ابن القحبة وحتى بكس امك حتى الخيزرانة، انيج اختك اخو الشرموطة يا اخو الجحش يا اخو الحميانة. برهم السوري راح انيج اختك واضربها اير على السوا، راح انيج اختك ابن القحبة وبئري اطلع، ولك ابن القحبة ولك اخو الشرموط اخو البعلوت العيورة. يلا صعد اخو القحبة سبع الحسكاوي، الليلة انيج اختك يا اخو الشرموطة، افتح الكس اختك اثنين، اضرب اير كس اختك من جدة ومن شمال ومن هين، انيج اختك يا اخو القحبة سبع الايراوي سبع الحسكاوي، والله انيج اختك على كس اختك اخو القحبة.